Guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الفيديو راح نستكشف dresses to umbrellas الجديد، التحديث الجديد. هالوين. شوي، ايش في هون؟ لفت انتباهي. وين وين؟ لا نغير بس شكل ما طلع بسرعة. شيء. يلا يا جماعة كنت لا لا، يعني بدنا نروح على المدرسة يا جماعة. هلا انا ما حصور لكم اني راح اروح المدرسة، رح اعمل skin ولد. راح اصور لكم التغيرات اللي صارت. طبعا صار في هون اشي hot dog. مريم نكون team هيك، نكون اصحاب. طبعا هدول الملابس اللي كانت بمصاري راحت كلياتها، راحت. وحتى انا دخلت قبل لقيت كل مصاري عندي اصفار، هيك اصفار كتير كتير كتير. شوفوا يعني هون كيف تغير ملابس الاولاد. حطيت معنا مريم الولد. Okay. انا هلا بعمل. وهون عملوا لنا التحديث زي كل مرة. شوفي لما قربت هاي wow. المهم حتى هون اختلف لما خربت الشغلات. وهون كمان حتى هذا البنطلون تبع البنات تغير، اللي هي هون تغير برضه، صار في ورود بكل مكان. اما بالنسبة للفستان يلي كان هون يلي مع هذا الجرابات او بتسموهم، ما بعرف شو بتسموهم انتو. Okay، كان في فستان معهم بس هم تركوا، بس حطوا الرجلين واخذوا الفستان، شالوا كل اشي فيه مصاري، لانه المصاري بطلت تفيد. هلا ممكن يصير في عنا candies بدل المصاري. فزي ما انتم شايفين هون صار في اشي جديد. اذا تلاحظوا كل شوي عم يطلع عندي اشي. بالنسبة لهذا الاشي كل واحد بياخد له وصفة، مش ضروري واحد. شايفين هاي الكبسة؟ شوي اورجيكم اياها. هاي نفسها اللي بتكون عشان تشيلوا الاواعي اللي حطيتوها. هل بتعرفي هلا بتعرفي هون؟ لا ما بعرف ماريا، انا هلا بدي اركز. هون مثلا بزبط تعملوا اكواد، يعني انا حاطه هاد كود ولا اشي، بعمل مثلا هيك. انا ما عم خليني احط اسمي بنت. اكبس عليها. ليش بدك بنت؟ عاد رح اشيل البنت من عندك. اكبس على الجهة الثانية. ليه؟ هيك لانك بنت. Okay، فهون كمان عندنا شغلات ما بعرف شو معناها، بس هون الاكواد بالخانة الرابعة اكواد، وهون الاشياء اللي بتعملها مثلا تحديث ال power. وهون برضو صار عنا البلاجز والشغلات اللي كانت هناك. إذا بتلاحظوا هون اختلف الألوان، بس صار عنا جرابات و بس انتو بزبط تخلوهم قصير وبزبط تخلوهم طويل. هون زي كأنه قماش كبير عليهم من فوق. نفس الاشي الجرابات يصير فيهم هيك ويصير فيهم هيك. في كتير شغلات حلوة صايرة. وهلا راح ادخل نيجي لهذا القسم. اذا بتتذكروا شوفوا هذا الفستان يلي كان لونه زهري صار لونه ابيض. Okay يا جماعة، فحتى هون هاي لونها كان سكني صارت ازرق، ما بعرف ليه اختلف، بس هيك شفتها من برا. هاي هذا عجبك؟ أنا بنط هلا. هاي بنط. نقدر انه نعبط المخدة او نخليها هيك. والكتب صاروا كتابين بس. Okay، وبالنسبة هيك وهيك ضافوا ألوان ما بتتغير، صار في عنا نشاط جديدة. okay جماعة ما حلحق. okay جماعة ف انه ما حلحق هلا. فهلا ال game الثاني رح اوريكم كيف رح اتعود انا على الوضع، لاني مش متعودة ابدا. يعني اول تحديث، يعني قبل ما تتحدث Dresses to Oppresses اصلا، وقبل ما يجي تحديث الصيف. okay يا جماعة، فماريا بدها تطلع برا اللعبة لانه Roblox عندها علقة، وانا يعني هلا رح اورجيكم كيف رح العب واتعود على الوضع ونمشي على الثيم بالضبط بالضبط. هلا شوفوا في ثيم مرات انا ما بعرفه، فعندي ترجمة بالتليفون وانا بلعب، فرح اترجمه بس استنى وقت التقييم يخلص. okay جماعة، هلا وانا قاعدة لفت عم اتفرج يعني على البنات، بدي اورجيكم شو لفت انتباهي شوي. لفتت انتباهي هاي الدائرة اللي هون. شو بتعمل هاي الدائرة؟ شو وظيفتها؟ هاي شوف لما تكبس بتليل عليها الدنيا وبتصبحها. بتليل الدنيا وبتصبحها. شايفين يا جماعة قديش طبعا بيختلف مثلا الوضع؟ هلا بيختلف الوضع كتير، أحلى بكتير. ويعني في كتير شغلات تغيرت وب Dresses to Oppresses. هذا الشعر ممكن نحط له خاصية إنه يتحرك. بالنسبة للمكان اللي كان فيه أنا كانت فيه لانا ومحبوسة، طبعا بعدين تهدم هذا المكان وهربت لانا. بعمل لكم جزء وأنا بحكي عنها. والمكان تسكر، رجع مكان عادي. متذكرين احنا ما حكينا لكم انه ما بعرف انه حكينا لكم، مش متذكرة ما حكينا لانه انت ما المهم يا جماعة آية فازت المركز الأول، اول وزي ما انتم يعني شايفين. 13 نجمة. Oh my god. بس خليني احط لكم في ناس القماشات. اكثر مني، ثاني اكثر مني. okay يا جماعة، زي ما انتم شايفين يعني هون اكتر من قماش، اكتر من 15 قماش جديد، كلهم طبعا للهالوين. بالنسبة للكودات فانت بس بتحط الكود وتلاقيه وين؟ بالغرفة اللي بتحجزها. شوفوا كيف المكان كتير. okay بالنسبة للباركور وين راح؟ قد ما حكيت بالنسبة، okay حكيت كتير بعرف. هون صارت الباركور. وين وين؟ وباركورات جديدة. حلوين. هناك النهاية شايفينها؟ أوف. مين بده يكون؟ شايفين كيف الدنيا ليل؟ okay لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe. ويلا bye. إني bye. أكون يلا. team معك. okay يا جماعة، bye. فلا تنسوا تحطوا like و share و subscribe وتكتبوا لي. ويلا. هلا بنحكي، يلا bye. وتكتبوا تعليق عشان تكتبوا لي بالتعليقات إذا بدكم أعمل لكم أو ممكن أورجيكم بالفيديو الجاي. فاكتبوا لي إذا بدكم أعمل لكم فيديو ثاني وأنا بلبس وبحاول أتأقلم على الوضع وأورجيكم الشعر وبعدين نظرة. شوفوا مثلا هاي بقدر أجي هون أحط إنه